بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي مشاهدي قناة فرج فارم لسلات الماعز والأغنام، مرحبا بكم. في فيديو اليوم سنناقش كيفية علاج الكحة عند الماعز والأغنام بطرق سهلة وبسيطة لضمان صحة قطيعك. أول خطوة في علاج الكحة هي معرفة السبب، ويمكن أن تكون الكحة ناتجة عن عدة أسباب مثل العدوى البكتيرية أو الفيروسية أو الإصابة بالديدان الرئوية أو حتى البيئية. لذا من الضروري إجراء فحص الحيوان المصاب. في حالة اشتباك بوجود عدوى معدية يجب عزل الحيوان المصاب لمنع انتشار المرض إلى باقي القطيع. بناء على التشخيص يمكن أن يتضمن العلاج إعطاء مضادات حيوية لعلاج العدوى البكتيرية مثل الباستريلا، أو يكون السبب فيروسي مثل الحمى القلاعية، أو إعطاء أدوية طاردة للديدان إذا كانت الديدان الرئوية هي السبب. لا تنسى عزيزي المشاهد أن البيئة أيضا تلعب دورا كبيرا في صحة الحيوان. تأكد من توفير تهوية جيدة وتقليل الغبار والرطوبة في الحظيرة. هذه الخطوات تساعد في منع تهيج الجهاز التنفسي. عزيزي المربي، احرص على تقديم تغذية متوازنة وغنية بالفيتامينات والمعادن لدعم الماعز والأغنام وضمان سلامتها. شكرا لمشاهدتكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة لمزيد من النصائح حول تربية الماشية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.